طبعا اخر سنين، بس وانا كنت طالب عنده في الكليه، انا دكتور طبيب بشري يعني. وكان هو استاذي وصدفه بقى ان هو جاري كمان، فهو احنا كان مشوارنا للكليه رايح جاي كان مع بعض. وقفتنا في الكليه كانت مع بعض، وخروجاتنا حتى جوه طنطا على طول بشكل دوري كانت مع بعض، نتيجه يعني هي صدفه سعيده من حسن حظي انا طبعا، او مش عارف يكون من سوء حظه مش عارف، بس هو من حسن حظي على الاقل. تمام. ف... فدي الباك جراوند يعني. تمام. وهي انا اول مره بصراحه اتكلم عن الدكتور احمد في مكان عام. محمد بقى، هو مش عارف محمد فين، هو اللي قال لي تعالى معايا يا رسلان هنسافر ونيجي مع بعض، بس بدل ما اسافر لوحدي. ايوه. بس ف فشكرا يعني للمؤسسه. اه طبعا طبعا، فشكرا جدا للمؤسسه وشكرا لحضراتكم. طيب لو هنتكلم عن انا كنت عايز اتكلم عن جزء ايجابي، مش عايز اتكلم عن جزء سلبي قوي. تمام. ممكن نتكلم برضو عن الجزء ده في الاخر، بس خلينا نتكلم عن الجزء الايجابي والجزء او الزاويه يمكن ما حدش بيتناولها عن دكتور احمد. هو دكتور احمد في كليه الطب كان عامل ايه في الكليه، في المستشفى كان عامل ايه، لان ده كان يومياتي معاه طول الفتره اللي انا كنت فيها طالب وفي امتياز وما بعد ذلك. تمام. وانا كنت انا مش معيد في كليه طب جامعه طنطا، يعني انا اتخرجت وسبت الكليه وكملت بره، بس الفتره اللي هي اخر كام سنه ليا في الكليه، الفتره العمليه وامتياز، انا كنت معاه على طول في الكليه. تمام. فهو يعني دكتور احمد مكتبه كان مكتب مشترك ما بين مجموعه من اساتذه القسم اللي هو طب مناطق الحاره او التروبيكال في مبنى بطن 4. ده مبنى مكتب يعني ممكن الستيج ده يبقى قده 4 مرات، وقاعد فيه قاعد فيه 4 دكاتره بيتشاركوا 3 مكاتب، يعني اللي موجود منهم بيقعد على المكتب. بس المكتب ده كان ملتقى لعدد كبير جدا من الطلبه القراء. يعني سكرتيرة القسم عارف على طول باب القسم مقفول، بيخش غير المرضى واهاليهم في مواعيد معينه، واي حد داخل لدكتور احمد خالد توفيق. انا طالع لدكتور احمد خالد توفيق. كنا بنقعد دايما في المكتب عنده بنتكلم تقريبا في كل حاجه، وهو كان دايما بيعرفنا الدكتور فلان الدكتور فلان الدكتور فلان، واحنا طلبه، احنا لسه في سنه رابعه وفي سنه خمسه، ده في سنه 2007 و2008. فالتمشيه حتى في مدخل الكليه وفي ممر الكليه وتحت ما يسمى بالكوبري، هو ممر كده بيربط ما بين طب وصيدله واسنان، كان على طول الدكتور احمد وهو بيتمشى فيها رايح للعربيه او داخل مبنى الكليه نفسه وطالع من المستشفى. هو تقريبا ما بيمشيش، يعني هو تقريبا فعلا ما بيمشيش، هو بيتوقف. هي توقفات متتاليه لحد ما يوصل لهدفه، لان على طول الطلبه ملمومه حواليه في كل حته تقريبا. يعني ده كان بيتسبب له من نوع من انواع الارهاق طبعا، بس ما كانش بيتسبب بنوع من انواع الازعاج، لان هو كان لما بيحب يهرب من ده كان بيعرف يهرب من ده. بس هو خلاص هو موجود في مكان كل الناس حواليه. طبعا المحاضرات والمدرجات، في محاضره دكتور احمد خالد توفيق، وهو معروف في كونسبت كده في سنه خمسه ما حدش بيحضر محاضرات الباطنه، يعني الاغلبيه العظمى من الطلبه ما بتحضرش المحاضرات. محاضره دكتور احمد خالد توفيق المدرج ما فيهوش مكان، بيبقى معروف ميعاد المحاضره من قبلها بشهر، وبتيجي ناس من دفعات تانية. ده انا حضرته وانا شفته بنفسي. وبعد المحاضره يعني هو الراجل بيخلص المحاضره بتاعته البرزنتيشن والدنيا تمام، بعد المحاضره ده ملوش علاقه بقى بالمحاضره، في ساعتين مثلا حرفيا بعد المحاضره الناس بتتصور معاه، الناس بتوقفه، الناس. ده كان يعني المحاضره بتاعته دي كانت يعني كان حدث، يعني كان لانه الاساتذه كتير جدا والمحاضرات بتتوزع على الساده الاساتذه، فكان الاستاذ ممكن يبقى نصيبه مثلا محاضره كل شهر او محاضرتين كل شهر، فكان بيبقى يعني حدث وفرصه الناس تشوفه بشكل مختلف، واللي ما بيعرفش يشوفه في اي حته تانية كان بيجي له عاده مكان المحاضرات. فالفتره دي بصراحه انا ممتن فيها لحاجات كتيره جدا، لان هو كان قريب بشكل غير مفهوم بصراحه. يعني احنا ما كناش قادرين نفهم يعني هو ازاي بيبقى قريب من الناس دي كلها وبيتحمل الناس دي كلها في نفس ذات الوقت. يعني انا ما كنتش اعرف انه جاري لحد ما هو قال وانا في سنه تانية كليه وكنا واقفين حواليه، انا رايح شارع كذا يا جماعه مين جاي معايا، بمنتهى التلقائيه كده خلاص. فقلت له انا. بص انا ما بين البيتين 600 او 800 متر، يعني هو ناصيه هو هنا كده، انا مش طوالي كده ونخش شمال، هو يعني اللي هو. فالموضوع جه صدفه بحته. طب هو يعني استاذ جامعه وكاتب وبيكتب وبيقرا له من كل الدول العربيه، وانا بقرا له من قبلها بسنين طبعا يعني.
وفجاه لا ده انت على الناصيه، يعني اللي هو الموضوع عجيب. طبعا ناصيه، طب يبقى تعالى لي بقى نروح مع بعض على طول. انت بتكلمني انا يعني وانا طالب في تانية كليه طب. اللي هو الموضوع الموضوع بدأ هضرب بلطف شديد منه وبكرم شديد منه بتواضع يعني انا ما شفتوش في حد بصراحه بعد كده، اللي هو يعني هو بهذه القيمه وحد ما يعرفوش لمجرد ان هو بس قرأ له وقارئ طب يلا. فبس هي بدأت، يعني بدأت هنا واستمرت حتى الآن. فده جانب برضو يعني من المواقف الطريفة جدا، ودي مشهورة، يعني اكيد كل الناس تسمع عن امتحانات الشفوي بتاعت طلبة الطب، ومعنا دكاترة كتير. لجنة دكتور احمد خالد توفيق مختلفة تماما، لان الناس داخلة اللجنة عشان تتصور مع داخل لجنة باطنة على مريض مثلا هيباتيتس سي او على مريض هيباتيتس كارسينوم الى اخره. لا انت مش داخل تتسأل، انت داخل تتصور مع الممتحن او داخل لجنه. انت المفروض اللجنه دي هتحدد السنه كامله نتيجتها تعمل ايه. بعد اذنك يا دكتور ممكن تتوقع لي العدد ده يعني اللي هو فهو مفيش رهبه الممتحن في الحته دي بالذات بقى. كانت بتضايقه تحديدا ليه بقى؟ لان هو يا جماعه انا جاي امتحنكم، يعني تعاملوا مع الامر بجديه اكثر شويه من هذا يعني اللي هو انتوا يعني احنا جايين نهزر ولا ايه يعني. هو الموضوع كده. وتلاقي اللجان اللي حواليك كلها طبعا يوم الشفوي ده بتبقى لجان كتير واساتذه كتير والطلبه بتتوزع وكده. فهو ما امتحنيش ولا مره يعني تقريبا كان بيوصي ان انا ما ادخلوش او حاجه لسبب ما يعني. ف او ما صدفتش، مش عارف بصراحه المعلومه. بس اللي هو اللجان كلها ريستريكت جدا وتنس جدا، والناس طالعه من اللجان يعني لجنه بطن يا جماعه يعني ماده تقيله جدا. الناس طالعه من لجنه دكتور احمد الحمد لله مضالي، الحمد لله اتصورت معاه. ما لا سقطني نجحني والله، ما كان ديبيت اصلا، ما كانش نقاش اصلا. يعني اللي هو بصراحه كان طيب، وكان يعني في لجانه يعني هو ما كانش بيسقط حد. يعني هو كانت لجانه اصل هو هتسقط حد جاي يقول لك والنبي امضي لي الكتاب ده انا حلو قوي، امضيه لي. هتسقطه ازاي يعني؟ انت لازم تبقى شرير قوي عشان تسقطه، وهو ما كانش شرير بصراحه يعني. فلجانه بصراحه انا شفت اللجان دي، يعني شفت اللجان. هو كان في لجنه هو كان بيمتحن فيها وانا بمتحن في اللجنه اللي جنبه في سنه 5 في الكليه. بس انا نفسي ما دخلتوش. بس لا يا جماعه في فرق ما بين اللجان، والله في فرق في النفسيه رهيب ما بين ما بين اللجنه دي واللجنه دي. يعني يا ريتني كنت هنا. وطبعا بعد اللجان بعد ما خلصنا الامتحان ده اخدته وروحنا، يعني اللي هو الموضوع كان عجيب جدا. فهي فتره انا ممتن ليها جدا، ممتن لفضل ربنا والكرم انا اتعرفت عليه، وممتن لتواضعه ولطيبته يعني الغير متناهيه. فانا ممتن لهذه الفتره وممتن جدا للمؤسسه وممتن للدكتور احمد.